Des sandwichs تاع كبده بنان مش normal. Alors juste برك حطيت لكم في story la page تاع مالك الكبده في عنابه، يخدم meilleure كبده، راني درتها بطريقته شوي modifiée فيها شوية شويه. Alors تلقاو الوصفات بالتفصيل في قناتي على اليوتيوب، ومرحبا بكم عندي كامل في الانستغرام. عندي مقلة حندير فيها شوية تاع الزيت، راح ندير الكبده تاع الدجاج، كنت نقيتها bien وقصيتها، ما تخليوهاش كبيرة ياسر parce que حديروها في les sandwichs، ونقلاها مليح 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 حتى انت تحمر لي bien غير في الزيت، ما ندير لها والو، راح تطلق الماء وتعاود تشربه. من جهة اخرى كنت نقلي في les frites على حساب la quantité اللي حديرها انت. انا درت زوج كعبات تاع بطاطا، قشرتهم قصيتهم وملحتهم. بعد ما تحمرت لي الكبده bien درت لها زوج سنات ولا ثلاثة تاع الثوم مرابيين، زوج قرون تاع الفلفل حار ولا قرن على حساب la quantité، على حساب الحروره اللي تحبوها انتم. ورايحه ندير لها الملح، وعندي ما تكتروش الملح، عندي فلفل كحل، فلفل راس الحانوت، وشوية تاع الكمون، شوية تاع الكمون برك ما تكتروش، ومغرف تاع طماطم كنت حليتها في شوية تاع الماء. الماء كلش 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 واحد الكاس، ما تكتروش الماء parce que نحتاجو شوية تاع la sauce beaucoup. الكبده ما فيهاش روح، يعني طيب ليه ليه. Alors نخليها تختار، كي نشوف la sauce هذيك اختارت نرمي عليها هذيك البطاطا اللي كنت قليتها، juste نخلطها تخليطه خفيفة برك، تتجمر لي bien مع هذيك la sauce، تشرب les frites تشربوا لي هذيك la sauce، ونطفي عليها. ورايحه ندير لها من الفوق رشه تاع المعدنوس، وما نحكي لكمش على البنه. اللي جربوا ملك الكبده خليوا لي رايكم فيه في التعليقات، باه الناس اللي ما جربوش يروحوا يجربوا، parce que vraiment الكبده تاعو بنينه. Alors انا كنت درت الخبز، درت فيه دهنه تاع هكا طليه تاع fromage blanc، تحبوا ديروا الهريسه، ما درتش parce que الكبده تاعي حارة فيها الحار، ونديرها في les sandwichs تاعي، وتفكروني بنا مش normal. Alors تلقاو الوصفات بالتفصيل في قناتي على اليوتيوب، واروحوا عندي كامل في الانستغرام. Bye bye.